فرنسا تبون والرسالة السياسية المخفية. يوم 22 جانفي هذا اللي فات كان في أمر جدا خطير ومهين للسلطة الجزائرية صار في نفس اليوم. في الوقت اللي كان فيه تبون ونظامه يقومون بخطوة كبيرة تجاه فرنسا، في نفس اليوم جاءهم رد قوي، ليس عبر بيان رسمي ولا تصريح دبلوماسي، وإنما عبر تقرير تلفزيوني في القناة الرسمية الفرنسية اللي هي فرانس 2. وهذا كشف النظام الجزائري لكل العالم. نعاودوا نرجعوا للوقائع. وش اللي صار؟ يوم 22 جانفي قام البرلمان الجزائري بالانسحاب من 13 مادة من قانون تجريم الاستعمار. الاستعمار يعني الجرائم اللي دارتهم فرنسا من 1830 1962، بما فيهم التهجير، التعذيب، التجارب النووية، وكل المجازر اللي دارتهم في الجزائر. النظام الجزائري والبرلمان تخلى على كل هذا وانسحب. كل هذا رسالة لفرنسا باش يرضيوها وباش ترضى عليهم وباش يعني تعطيلهم المصداقية اللي هم محتاجينها باش هذا النظام يكمل يزيد يعيش أكثر من اللي راهو فيه اليوم. فللأسف في نفس اليوم يوم 22 هم تنازلوا على هذه المواد، وفي نفس اليوم جاءهم الرد في الليل عبر تقرير صادم. اللي هذا التقرير اللي ما على بالوش، هذا التقرير كان يعني سرد فيه حكاية أمير ديزاد، حكاية اختطافه من الأراضي الفرنسية وهو لاجئ، وعادة اللاجئ هو محمي من طرف البلد التي تستقبله. ويعني عراو هذا النظام بهذا يعني بهذا التقرير. وكاين تاني في نفس التقرير حكاوا على موضوع أنه المخابرات الجزائرية كانت تتواصل مع القنصليات الموجودة في فرنسا وتتعامل مع جزائريين عندهم يعني دوبل ناسيوناليتي في فرنسا، واستعملوهم كجواسيس باش ياخذوا معلومات شخصية على جزائريين